عاش الملك، عاش الملك. حتى حد ما مختلف على عاش الملك. الله يخليكم، دابا جيتوا باش تشوفوا معايا الاشكالية اللي فات لي. انا استقبلتكم عده مرات وعرفتوا بان هي عملية نصب من طرف واحد المقاول خاص في وسط مدينة مراكش، وماشي فقط مدينة مراكش، كاين ديك الصويره وقلعه السراغنه. يعني نفس الولايه. نفس الولايه، نفس الجهه. انا ما مسؤولاش على الجهه، انا كنهضر على مراكش. فلذلك دابا غنطلب منكم باش خمسة العناصر. الله يجازيكم بخير، شنو كتهضر معانا؟ الله يرضي عليكم. السلام عليكم. هذه كيف تعرفوا هذه عملية اللي عانيتوا منها نتوما كسكان هذه المدينة من طرف واحد السيد اللي نصب عليكم ونصب على مؤسسة العمران، واستقبلتكم وكذلك استقبلت هذاك المقاول انذاك، وفهمت بان ما عمرو غادي يلقى حل. اليوم دخل القضاء في هذا الملف، وحنا كلنا مغاربة تنحترموا القضاء، ولكن هذا لا يعني بان ما نقدروش نجلسوا جميع ونحاولوا نلقاو حلول في اطار الممكن. ولكن انتم ضحايا والدولة ضحية من هذا السيد كذلك. راه حتى مؤسسة العمران ليست طرف، مؤسسة العمران حتى هي ضحية من طرف هذا السيد، لان بلاتي خلي السكوت هذا. دابا انا اللي غادي نطلب منكم مشكورين باش تكون واحد لجنة الحوار. عندهم مشكل ماشي حنا اللي مضطرين، خصنا نتصنتوا الاستاذة كتهضر، انا كلشي رجع له، حنا نسمعوا شنو هو المشكل. انا رجعت عندنا كلشي. الله يخليك، الله يخليك. الشريفة. ديروا دائرة، ديروا دائرة، ديروا دائرة. انا ما كرهتش. الله يخليكم والله يجازيكم بخير باش يكون حوار مهنأ. ولا غتمشي بحالها وتخلينا هنايا؟ لا، ما عمرني نمشي بحالي، ما عمرني نمشي بحالي. دابا طلب منكم تبدا خمسة الناس. علاش؟